اهلا وسهلا خوتي وخواتاتي والاميمات الحنانات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ غبرت عليكم، كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. والله العظيم غير مع الخدمة داكشي علاش غبرت عليكم. ولكن تصايبت هذا الروز هذا وقلت ما يمكنش ما نشاركوش مع الناس اللي كنبغيو والناس اللي كيبغيوني، وبالخصوص بالخصوص بالخصوص هذا الروز هذا درتو للدراري، خصيصا للدراري. علاش؟ كيبغيو شي حاجة بالزربه اللي كتشبع وفي نفس الوقت صحية، فيها الخضرة، الروز والدجاج اللي تا هو فيه البروتين، يعني شي حاجة اللي غادي تشد ليهم وغتشبعهم. واجيو ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجة عندي زليفه هنايا تقريبا 3 دراهم ديال الروز ال glacé، رطبتها في ميها هنايا خليتها واحد المدة بيد ما قرطت الخضرة ديالي، خليتها هنايا تا كترطب مزيان كيجينا مفرك. بالنسبة للخضيره اللي عندكم اخوتي في الثلاجة ديروه، درت هنا دنجال، درت خيزو، فليفله وبطيطه، عندكم جلبانه ديروها، عندكم القرعة courgette ديروها، اللي كاين ديروه. هنا جبت واحد الطريف ديال الدجاج déjà تطلق، وهذا كتشوفي فيه شوية ديال الحموريه راه غير مع التصوير، هذا باقي متلج، غير هاد النوع ديال الفلتر اللي درت هو اللي دار ليا بحال هكا، mais معليش راه كلشي مفهوم. نص كويس ديال الزيت، والا عندكم زويته بلديه من الاحسن، انا ما عنديش. غنجيو للعطريه ديالتنا. هنا عندي تومة poudre، واحد هذا القرنفل 3 الحبات، اللي ما عندوش ماشي مشكل. عندنا تا ورق سيدنا موسى، هذا راه الخرقوم البلدي، غير مع التصوير كيبان بحال هكا حيت ما كنديرش انا داك الاخر. بزار، سكينجبير، الخرقوم، مطيشه الحك، ورقة سيدنا موسى، والثومه poudre والثومه محكوكه. درت كلشي هنايا في الكوكوت، زدت عليهم داك شوية ديال الزويته باش يتشحر لنا مزيان، وضروري مع شوية ديال الماء باش ما تحرقش لنا لقيمة، باش تبقى البنه. راه كيجي فيه واحد البنه راه ما يمكنش، انا متاكدة شي الدراري غادي يحماقوا عليه بصراحة. خصيصا انا في بالي درتو للدراري باش بالزربه شي حاجة، يجي من الخدمة مسكين ولا يجي عيان ولا شي حاجة، دغيا دغيا يزرب عليه يسد الكوكوت وها هو واجد، شي حاجة صحية وكتشبع. المهم هنا ها هو كيتشحر. المهم كي حتى هذيك التشحيره كتجي واقفة صافي، كتعسل لينا ديك الخضيره وداكشي. انا درت كويس ديال الماء بالنسبة للدراري باش يعبروا هاد المقادير، غاديروا فيها زلافه ديال الماء وشوية ديك اللي كان فيها الروز صافي، حيت هو راه دغيا دغيا كيشرب، واصلا déjà الخضرة عندنا دغيا دغيا كطيب، وتا هاد الروز اللي رطبنا راه دغيا دغيا كيطيب، ما كيشدش الطياب بزاف صافي. غادي نديرو هاد الزليفه من مور هاد العطريه ملي تشحرات لينا ومرقنا. انا ها هي كتغلي الدنجال، انا درتو بالقشور ديالو. الروز هو كيبان لكم، انا déjà انا مهم بغيت نقول exprès قويت الخضرة حيت بغيت ناكل الخضرة، ما بغيتش نكثر الروز بزاف، وهذا راه كليت وشاط منه وكل شيء. المهم غادي نديرو ديك الميها اللي قلت لكم، وغادي نسدو الكوكوت 10 دقائق ما تفوتوهاش باش ما يلصقش لكم اخوتي. وهنا غنقول لكم بالصحة والراحة. الطبيصيل ديالنا كيجي بحال هكا مع وريقات سيدنا موسى، كيجي من يسم بداك القرنفل. الدراري ما عندكمش ورقة سيدنا موسى القرنفل ما كاينلاش، ما تنساوش تدعموني وتبارطاجيو la vidéo ديالي، وما تنساوش ديروا ليا j'aime و commentaire. بالصحة.